المرأة أن تطلب من زوجها الطلاق دون أسباب أو مبررات شرعية. وتعلمون بارك الله فيكم كثرة الطلاق والخلع في الآونة الأخيرة، فعلى المرأة الصبر على الزوج وعدم التسرع بطلب الطلاق أو الخلع. قال صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها الطلاق من غير بأس فحرام عليها رائحة الجنة. رواه أحمد وغيره بسند صحيح. قال الشوكاني رحمه الله: وفيه دليل على أن سؤال المرأة الطلاق من زوجها محرم عليها تحريما شديدا، وكفى بذنب يبلغ بصاحبه إلى ذلك المبلغ مناديا على فظاعته وشدته. وقال صلى الله عليه وسلم: المخترعات والمنتزعات هن المنافقات. رواه النسائي وغيره بسند صحيح. معاشر المؤمنين، لقد وضع الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Ahem.